فكرونا ب la belle époque، théâtre la belle époque. Théâtre، برنامج مهرجان ثقافي محلي المسرح في سيدي بلعباس، استعراض خاص بفرقة النحاسية الحميلة النضالية. المهم théâtre تاع مدينة سيدي بلعباس. غادي نطلعو سوق الفلاح، خاصني شوية tomates cerises كون نلقى. البارح ما كانش عند، شفت البارح عند الاخر ما عندهش، عنده la salade frisée تاع حي البدر خو رشيد، اللي يبغي la salade frisée كيما انا يهود الحي البدر. شوف الشابة ال vélo، شو la bicyclette، quelle beauté، شابه ولا شابه خو électrique. واشين السوق الفلاح، ديرهم زيتون بوخفاف. دخل من هنا، دخل من هنا، دخل من هنا، دخل من هنا. سوق الفلاح. عليها عاد جيت. هذه 10000. غير عندها la cerise. السلام عليكم. هاي هاي صافا شوية. شعرها la cerise، شعر واه 110000 كيلو. يوزن لي واحد، يوزن هذه تكون مليحة، ما يكونش فيها صغيرين بزاف. هذيك فيها لا فيها petites بزاف شوية، تكون شوية. تكون moyenne moyenne. والله يفتح عليك. بدي الميزان خير. واو بروكولي شحال راه؟ زاد شوية. يوزن لي هذا. لا. 17, 28, 35, 45. 45. C'est bon? C'est bon. اخوة يحفظك خير، بارك الله فيك. صحيح سميشة اليوم البرد اليوم. والطقس مسمش، درجة الحرارة منخفضة، هذه يبغيها توفيق. سواوي جو راحت هذيك la culture تاع باعوش قداه باعوش. قلت لكم راحت la culture تاع ال théâtre ونروحو نتسيمو. حنا حضرنا على سينما génération تاعنا، حنا حضرنا كنا نتسيمو بكري. دراهم كي نقبضوهم نروحو للسينما direct نتفرجو فيوم نتفرجو، فاهم؟ كانت عندنا chaîne وحده، كنا نفرحو كما قال لك، on était heureux، نقارعو سندباد. البارح جبتها لكم في الاخر، حديدوان، افتح يا سمسم، اسالوا لبيبه، كابتن ماجد، et cetera et cetera، غلاندايزر. ايوا حضرنا شوية لهاد الصوالح، théâtre شويه، بصح اللي قدامنا، génération اللي قدامنا، كانوا بزاف يدخلوا théâtre. كان كيوسك تاع la musique هنا تاع la place Carnot، كانت الناس تجي تريح هنايا تتغل. كان من كان زرقي الله يرحمه الساعلي، فرقه احمد زرقي، راينا راين، نجو هنا كاع نفرحوا هنايا كي تكون par exemple يكون حفل ولا يكون par exemple نهار تاع نهار férié، يديروا كيما 5 juillet، 1er novembre. سمحوا لي، عيطوا لي في الهاتف. قلت لكم كانوا يديروا les soirées، كنا نفرحوا، كنا la foire، كان charme ثاني تاع la foire، كانوا يديروها في ال jardin بكري، ومن بعد كانوا عادوا قاعد يديروها في la Macta un certain temps. شوف السينما كي ولات بكري. دروك بقى لي كاين واحد ال supérette جاية في طريق النجاح، غير هو اللي راه عنده la vinaigrette اللي نبغيها انا، نديرها في ال salade. كيما شفتو شريت شوية tomates cerises، وشريت بروكولي، j'aime bien، عندي الكروطه، هيا ندير سلاطه، maïs، les anchois، thon، عندي ال frisé، salade verte كي تجي علامة، salade variée، فاهم؟ الجنان دايلك سلاطه bien garnie، bien مستيكيه، نستيكيها وحدي، نخدمها سلاطه، نخدمها وحدي. راك تعرف، toujours مع ال régime، toujours مع الاخر، on essaie. هي ماشي سهله، واحد يبغي يدير ريجيم والله ما سهله، mais خاطره شويه، surtout في الليل. انا عندي problème مع الليل، الليل ناكل، في الليل ناكل، ويا le contraire يقول لك كي بغيت تاكل كل الصباح، كي تنوض تاكل bien، فطور شوية والعشاء كاع éviter كاع. ايوي هاي السينما ما عندنا، كنا نقولوا لها حنايا. قلت لكم كاين واحد ال supérette غير هنايا جاية دارقه، وزعما ما تكونش مداري تفوت منه ما تعرفش بلي كاين supérette هنايا. غير هما اللي راه عندهم هاد la vinaigrette، فيها موطار وفيها خير من المايونيز. وثاني de temps en temps، c'est pas tous les jours، ندير des fois ندير وحده خل، وحده تاع التفاح وشوية à peine تاع زيت زيتون. ما عندي زيت زيتون، عندي لك، عندي الاخضر عندي. هاي la supérette جاية هنايا، en espérant كانوا نلقى عندهم، خاطر la dernière fois كانوا في بالي غير زوج حبات ولا كانوا باقي ثلاثه، والله ما je pense que ديتهم كاع انا. السلام عليكم. كانت هنايا، هذه هي، جو شحال انا نبغي هذه 1800. شحال مشتاش؟ câpres دي وحده، les câpres 19500. à boire 6 وضالي شوكولا 10. J'aime bien en salade انا، malgré que مالحين شوية mais j'aime bien. وعندي هادو الزوجين. كاع presque كاع راهم فيفري يدورو. فهمت. هذا علامة افريل. مارس. مارس الله يعطيك. بصح مارس هما سيمانه، هما ثاني 27. ويا les dates تاعك. اللي يكونوا في المواقع علامة. سلام. الصرف والو اسمع. واه. شحال نعطيك؟ 55. 55. ها؟ صعيب كل هذوك ال ciseaux direct. دوك ال ciseaux direct. صحيت خويا، بارك الله فيك. صحيت. قلت لك غير هما اللي عندهم هذا الاخر والله. نبغيها bien بال en salade، je préfère هذيك فيها موطار، مانيش عارف فيها تاني، mais خير من غير مايونيز. مايونيز انا مايونيز شوية شوية de temps en temps تجي في قلبي شوية، و des fois ندير شوية من هذه شوية مايونيز والخل والزيت. راكم تعرفوا انا والزيت من صلصه moutarde à l'ancienne. و les câpres نبغيهم en salade انا، يجوا علامة. دوك نفوتو rue Soleil نشوفو لا جاب خو قاديرو. قال لي البارح، قال لي غادي نجيب ديك البعويده، on va voir.